يعني هذا هي الاصوات اللي طلعها ابو حسين وهو راقد. ها، وتو يقول لي ترى بعد زوجتي قالت لي بوزك مبطل وتختنق في الليل، وفوق كذي ما ركز واقوم الصبح تعبان. يا ابو حسين عندك اختناق ليلي رسمي الله يسلمك، تحتاج اختبار النوم. عقب اختبار النوم الله يسلمك نقدر نقول لك اي نوع من الاختناق عندك وشنو العلاج الصحيح اللي ممكن نسوي لك اياه. اما بس تعال سوي عمليات مني والدرب، هذه حكي ما عاد ممارسه طبيه حديثه. اول شيء اذا شكينا في الاختناق نسوي اختبار النوم، بعدين نحدد افضل علاج لك، قد يكون جراحي وقد يكون مو جراحي بعد، وانت اللي تختار في النهايه. وسلامتك. سمعتنا اخيرا الصوت الجميل.